عمالة اقول هي لا مش هي، هي لا مش هي، وعمالة ادعك في عيني، كان عينيا مزغللة ولا حاجة. اتفكرتك، لقيتك وفاء، يوميات حمد ووفاء. ده اللوك الجديد اللي انتوا كنتوا معلنين عنه، اللي انتوا بتقولوا حد كان بيقول انا في فيديوهات اللي يدفع فلوس يخش يشوف يشوف وفاء. ايوه صح، ايوه ايوه. دي بقى الفيديوهات اللي كانت الناس الهبلة بتدفع فلوس عشان تخش تشوفك يا وفاء. جوزك كان بيعلن عنك. اه. هي كانت بالتذكرة ولا كانت بكام؟ كانت ب 300 جنيه باين. النظرة ب 300 جنيه حلوة. شوفوا بقى ما يكون 10 مليون نظرة، لا ياما قوي، هتاخدوا كتير. هي دي بقى اللي حمدي كان بيقول عليها. صح. انا ما كنتش مصدقه الصراحة يعني يا جماعة. ده ده يوميات حمد ووفاء. ايوه هي. صح، ده اللوك الجديد. ايوه صح. الله يرحمك يا حاج جابر حوارات، الله يرحمه. الله يرحمه. طب ما كنتوا تستنوا شوية لما الراجل يربع، ده لسه ما كملش 15 يوم، مستعجلين. ما فيش أي مشاهدات أصلا ولا إيه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، عليه أفضل الصلاة والسلام. عاملين إيه يا جماعة؟ أخباركم إيه؟ معلش بقى أنا واخدة دور برد جامد. أنا طالعة بخنف بقى عشان أنا يعني إيه، واخدة دور جامد. بس أنا لما لقيت حمدي وعياله بيجروا ورا وفاء، انا قلت في حاجه، ده حاجه خطيره جدا. طب ايه صح؟ ده وفاء كانت، ده كانوا في خصام بينهم وبين بعض، كل واحد قاعد في فيلا لوحده. لقيهم العيال بحالها. اللهم بارك اللهم بارك، والبيبي الصغير والبيبي الصغيره وبيرمحوا وراها، وهي كده بتجري، كده بتجري في الغيطان. يعني هي بتستخبى منهم يعني. سندت كده على شجرة. الشجرة غصب عنها شدت الطرحة، شعرها بان. قلت يا حول الله يا رب، ده ايه ده شعرك بان يا وفاء. ولا زعلت قوي. بص انا دخلنا بقى، لقيتها بقى ايه داخل السنتر بقى، بتوضب بقى في شعرها بقى. بص انا لقيت بقى ايه، ما صدقتش الصراحه يعني، طالعه باللوك كده. خلي بالكم يا جماعه، انا مش ضد اي حد بيغير في نفسه. كل انسان حر يغير ما هو عاوز يغير. بس في مجتمع احنا خدنا، يعني هم بقالهم زي 10 سنين او 8 سنين. آه عرفناهم من هم في اوضه وصاله، وهم اوضه معلش عشان ما بتدلع بخلاف، وهم في اوضه في صاله. عرفناهم بالحشمه. مفيش الفاظ. عرفناهم بالقيم. مصر بحالها كانت بتتابعهم. وفاء كانت بتلبس العباية بالتديينة، حتى الكم لحد كف ايديها. اما كانت بتطلع تعمل تحديات، كانت بتطلع تعمل تحديات بالادب. بالادب. عمرنا ما شفناها الا بعد كده بقى اتجرأت قوي. وحمدي بقى يقول الفاظ، لو انتوا جريتوا الفيديوهات اللي بينزلها، في الفاظات كده بتروح ناطقها يعني بياخدها كده بسرعه كده. دي طبعا في اكتر من مصر ما بيتابعهمش يا جماعه، اللي بيتابعهم كلك بره، اللي بيحب وفاء. اللي حمدي عامل لهم بتاع ده كارنيه، اللي عاوز وفاء في البيت براحتها يدفع. هو قال كده. احنا ما بنجيبش كلام يعني كلام من دماغنا يا حمدي، او احنا بنألف. انت قلت كده، قلت الاعضاء اللي هم متابعيني عاوزين يشوفوا وفاء باللوك الجديد في البيت، هي وندى بالفلوس. يعني انت بتخلي الناس تشوف مراتك بالفلوس. يعني انا مش عارفة. انت لبست عباية وحطيت روج، هي لبست جاكيت، عملت نفسها راجل. ده يدل يعني ايه بحاجات كده انا مش عاوزة اقولها. المهم، طبعا وفاة الحاج جابر كان في حبة فيديوهات كان هو منزلهم، بيحذروا من حاجة، بيوعي من حاجة. والناس الكبيرة دي بتبقى عندها قيم، عندها وعاية. بتعرف عيالها شكلهم ايه، بيغلطوا بيلحقوهم.
بس باين حمدي ما استمعش لوالده، او ما خدش باراء والده، او ما استناش لما والده يربعن. يعني الحاج جابر بقاله 15 يوم ما لحقش. يعني انتوا الصابرين، انتوا الصابرين. آه تستنوا شويه الفيديوهات الرقيعه دي لما الحاج جابر يربعن. انا هقولها تاني، احنا مش ضد التغيير، بس التغيير ليه يعني ليه قيم. انت تغيري في عباية، تغيري في فستان، في تيشيرت، تغيري في بناطيل، ممكن توسعها شوية، ممكن تضيقها شوية. وكمان الضيق اصلا مش القيمة بتاعتنا او حاجة زي ما احنا اتعودنا عليكي. آه في حاجة كمان، الفلوس مش كل حاجة يا جماعة، الفلوس مش كل حاجة، والدنيا دوامة، مرة فوق ومرة تحت. طب انتوا دلوقتي عشان المشاهدات نازلة وعرضت مراتك، وقبل كده عرضت بنتك، وبقيت تصور بنتك من رجليها، ايه الكوتش ده، وتروح جاي برجليها، ايه مش عارف ايه ده. يعني حاجات مش الراجل الشرقي بالعربي، مش الراجل الشهم اللي هو يحافظ على بيته، اللي هو ممكن يقضاه بأي حاجة بس محدش يمس أهله بكلمة. تاني هام، آه الحاج جابر ما لحقش لسه، ما لحقش لسه يبرد، يعني لسه في قبره. يعني هل المشاهدات أهم من والدك؟ هل البني آدم اللي أنا مسؤول، اللي هو مسؤول مني، رخيص في عينيا؟ ما هي كده رخيصة في عينيك، بس حلوة في عين الكل. اللي أنا أعرض مراتي للي يدفع أكتر، كل إنسان حر وكل إنسان هيتحاسب. بس هرجع أقولك تاني، إحنا تعودنا على حمد ووفاء بالقيم. مبدأ بتاع الناس بتوع زمان، آه الحشمة، اللفظ الكويس. أولادك كانوا متدينين، ندى كانت متدينة وهي في سنة 5، كانت محجبة وهي في سنة 5، برضه عشان الفلوس قلحتوها كل إنسان حر، كل إنسان حر، وكل إنسان هو عارف هو بيعمل إيه في بيته، وكل إنسان بيخاف على أهل بيته إزاي. وده في الدنيا، يا رب يعجبكم إن شاء الله. ولو عجبكم ما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع فيديو جديد إن شاء الله. وحمد ووفاء في جديد، اللوك ده مش كويس، في له لوك أحلى منه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسيبكم في رعاية الله. سلام عليكم.